السلام عليكم عشاق الكرة، بخير صافا. وصل السيل الزوبة. هذه مقولة على لسان جماهير الوداد اللي كتنتظرها مباراة غاية في الصعوبة يوم الجمعة في دوري أبطال إفريقيا أمام المتصدر بيترو دو لواندا. ولكن قبل ما غادي نديرو التحليل والتوقعات تاع هاد المباراة، لابد ما غادي نتطرقوا لأسباب تدهور فريق الوداد. تنظم عندك تظاهرة بحجم كأس العالم للأندية في المغرب وتقسى من الماتش الاول، تجي عندك فرصه ترد الاعتبار في دوري ابطال افريقيا وبين قوسين انت حامل اللقب، وترجع بنتيجه سلبيه، الخساره امام متديل الترتيب في الدوري الجزائري شبيبه القبائل. هنا لابد ما خصك تطرح علامه استفهام. معظم الجماهير تاع الوداد كتنتقد اللعابه وحنا معاها، ولكن لابد ما خصك تنتقد اللي جاب اللعابه واللي جاب المدرب لأنه هو المسؤول. لأنه الوداد من دابا 3 سنين ولا 4 سنين كان فريق اللي قوي. غادي نبداو من خط الدفاع. خط الدفاع كيتكون من العملود ويحيى عطية الله وفرحان أوزولا. أنا بالنسبة ليا رباعي متكامل إلى حد ما. ندوزو لوسط الميدان اللي هو اللي عليه الفيلم. عندك يحيى جبران لا يناقش، الدور ديالو تيدير عملية الربط بين الدفاع والهجوم. وعندك جوج اللعابة انا من وجهة نظري يعني ماشي هما اللعابة اللي تعاونوا مع يحيى جبران في الوداد، الداودي والجعدي. من قديم شكون اللي كان السعيدي والكرتي، لاعبين كبار ستايل الوداد كويرية. انا غادي نبدا بهاد الجوج، الداودي والجعدي، لعابة لا يستحقون ان يلعبوا في الوداد. ندوزو للهجوم. كان عندك احداد وبن شرقي، اللعابه اللي مشاو للمنتخب باش عوضتيهم بلعابه تا هما لا يستحقون ان يلعبوا في الوداد. بوهرة ماشي ستايل الوداد، بوسفيان كذلك. جبنا مهاجم كاميروني ديدي اللي اصلا نقول لكم واحد الحاجه، اصلا اي لاعب خصو يلعب في الوداد وفي الرجاء لابد ما خصو يكون بعدا لاعب دولي. ومن قبل ما انه يكون لاعب دولي يكون تيلعب في كبريات الانديه. هاد ديدي تنظن لاعب الكاميروني كان تيلعب في فرقه في بلجيكا اللي دابا هي كتصارع في الهبوط. يعني ما قلناش مثلا ستاندرد دو لياج، اندرليخت اللي فروق الصفوه، لا، يعني صفقه عاديه. انا فاش كنت تنقول لكم انه الجماهير الا بغات تنتقد رئيس النادي اللي هو المسؤول، هو اللي تيجيب اللعابه وهو اللي تيجيب المدرب دابا النفطي. انا بالنسبه لي انه خساره اخرى، يعني الله يعاون الله يعاون. ولكن الا بدلتي كاع المدرب شكون اللي غتجيب؟ نقولوا كاع سيدي جبتي غوارديولا ولا جبتي مورينيو. راه الكواليتي تاع اللعابه اللي كاينه دابا في الوداد، راه اي مدرب غادي يفشل. شو اللي غادي يلقى؟ غادي يلقى الحداد، غادي يلقى بوهرة، بوسفيان، غادي يعني لعابه، يعني البطوله محال واش تاخدها بهم. اي لعاب ولا اي مسؤول بيجيب شي لاعب خصو يعرف انه الوداد راه تيتقاتل على 3 الواجهات: البطوله وكاس العرش ودوري ابطال افريقيا. يعني الا ما كانش اللعابه الصفوه يعني بلا ما تجيبوه. فإلا جينا بنا نحللو مباراة يوم الجمعة بين الوداد وفريق بيترو دو لواندا، فانت هنا تتحدث على المتصدر ضد متديل الترتيب. فريق بيترو دو لواندا لعب قدام شبيبة القبائل وانتهت المباراة 0-0 مع امتياز تاع بيترو دو لواندا كان قادر يربح. المباراة الثانية استطاع يجيب الفوز خارج الميدان أمام فيتا كلوب
وفاز ب2-1. فهنا انا تنتحدث على فريق اللي هجومي 100%. الخطه تاعته 4-4-2، عنده جوج لاعبين برازيليين اهمهم ازولاو اللي قائد الفريق وتيلعب في الهجوم. الهجوم ديالهم تتكون تقريبا من جوج لعابه الاجنحه ال11 و7 وجيربرتو وازولاو. هذا الرباعي هذا غادي يكون عيب كبير على فريق الوداد، اللي كنتمنى انه يكون في نهارو على الاقل في الدفاع اللي يتصدى لهذا الرباعي، لاننا تفرج فيهم وشدهم. فريق الوداد دفاعيا انا تنقول مثلا 80% ما خايفش عليه، ولكن ردة الفعل غتكون باش بالاهداف. يعني الهجوم الوداد ما عندوش شخصيه كما قلت لكم ديدييه ولا بوهرا ولا بوسفيان ولا يعني لاعبين عاديين ما غاديش يقدروا يديروا الفارق. فمن وجهة نظري فريق الوداد يوم الجمعة غادي يلعب قدام اقوى فريق في هذه المجموعة اللي هو بيترو دو لواندا. انا من خلال هذا التحليل اللي قلت فانا تنتوقع على مباراة الى كملت بالتعادل فهي ربح للوداد احسن من الخسارة. كنظن انه الوداد الى تعادل في هذه المباراة يقدر يراجع الاوراق ديالو قدام الشبيبه هنا وقدام فيتا كلوب، ولكن على الاقل ما يخسرش قدام بيترو دو لواندا في كازابلانكا لانه فريق قوي ويقدر يباغت الوداد. المهم كنتمنى خير، نتسناو يوم الجمعة، والى هناك غادي يكونوا تحليلات ومباريات اخرين ماشي تاع الوداد، مباريات اخرين ان شاء الله لا في تشامبيونز ليغ ولا في دوري ابطال افريقيا ولا حتى في البطولة ان شاء الله. الله يعاون.